خاوتنا السلام عليكم، ازو في اللواد بصحة فطوركم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عبد عمي البارح هبلت انا بلي ميساج عمي عبد الله اش تصرح عمي عبد الله كاينه منها ولا ما كاينش منها، وانا نقول لهم يسكتوا. انا لحقتني لا فوطو وحدها، لا في الاول لحقتني كل لا فوطو باسكو هي راحت في الفيسبوك من الميسنجر ولات من الميسنجر حتى لحقتني. قال اش كاين بصح ما فهمت والو. نضرب بالهدوف نضرب هذيك نصيب بصح شايه واحد ما يعطيش التفسير، واحد ما فسرلكش اش تصرا. قال اودي كانوا يلعبوا في الشومبرا وخلاص هذا ما كان. لا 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 طلعوا المستوى طلعوا. هذوك نشرح لكم انا اش تصراو. هذا الاذاعه ابار الواحد اللي يهدر تقريبا 70% تصرا بصح حسيت به باللي حشم هو حسين جناد. كاين شي صوالح ونحترموه، حسين جناد يحترم، على بالي باللي ما يقدرش يقول شي صوالح. هذا ما كان هو وضح، كان عنده واش صرا مي ما قدرش يوضح. وهذاك هو من حقه يحترم العائلات الجزائريات. هذه اذاعه ما يقدرش يقول صوالح بصح الاخرين كاع ضربوا خلاص بونكارا وخلاص رايحين يخلطوا. واش صرا؟ الكسندر اوكوجا كان في الغرفه قاعد على كرسي مقابل مقابل النيكرون اورديناتور باي وداير كاسك وراه يلعب، ماهوش يتفرج راه يلعب. ايوه انا دروك ما على باليش لا بالجو تقدر تكابتشوري. شادرت عيط للجماعه البارح في الليل واحد ما يريبونديش. على بالكم هادو كيما الكسندر يديروا الكاسك تليفون سيلونسيو وراهم رك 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 ما كاش اللي يريبوندي عليك. الصباح فرد عندي هذا فخاد صاحبي صاب الميساج اللي خليت له شحال من الميساج، عيط لي الصباح قلت له ودي فخاد هاشا كاين فهمني. دروك نقدر ندير الفيديو واسرع. اسكو في الجو نقدروا نديروا الكاميرا ونلعبوا اون لين الناس قاعد تشوف في بعضها بعض، ولا ما نقدروش؟ في لي جو ادولت بلوس دو 18 تقدر، اكثر من 18 سنه تقدر. علاه؟ غير تحل الجو تقول لك تقبل لا كاميرا ولا ما تقبلش، وتقبلها اون لين كاع مع الناس ولا ما تقبلهاش. انت تخير تكوشي تقبلها كاع الناس تشوفك وقاعد تشوف الناس. وكاين قال لي ابليكاسيون كيما الفايبر تاع التليفون والفايبر تاع لي جو، وهو يعيطوا لها وهي ديسكورد، يعيطوا لها ديسكورد. قال لي يلعبوا بها، وقال لي كيما قادرين يلعبوا بها ان جروب فيرمي كيما قادرين يلعبوا بها ان جروب اوفر. تدخل 100 ولا تدخل 70 ولا 90 ولا واحد، الله يسهل عليك. صار لها كيما سكايب، دير ان جروب تاع الواتساب ولا كيما هكاك وتلعبوا اون لين. وتقدر هي تدخل في الجو تمشي مع الجو، تقدر تطلعها وتولي تطلع تديك للجو، كي تكوبي لو ليان تديك للجو وتلعب. بون نهضروا الواقع، الصوره تهدر، القراءه في الصوره. واش صرا؟ الكسندر اوكم مومون داير هكا ولا داير هكا ولا يشوف موراه. الكسندر راه يشوف في الجو. بن قبله زبلها ما عادش عندك ما تدافع عليه. هذه القراءه تاعنا واش شفنا، كان على بالو بلي راه داير الكاميرا ودارها، على بالو بلي راه يلعب اون لين ودارها، ولا جا من الباب جا من برا وعلى بالو بلي راه يلعب ودارها، ولا كي جا وصابو يلعب دارها، ما خممش بلي راه يلعب اون لين. بصح كيفاش يقلع سروالو حاجاكم سيك على بالو بلي راه دايرها اون لين. هذا ما جاش دارها له في وجهه، كون جا دارها الكسندر في وجهه نقولوا دارها الكسندر. هذا لا هذا دارها للناس اللي راهي في ليكرون. شوك انت انا نكونوا صرحاء، هذا سان في صرات ما عندك ما هذه واقع ما كاش، ما عندكش ما تدرك عليه، ما عندك ما تدرك. هذه يقدر وحيد يديرها في الخبر باسكو هو يبغي الصوالح، هو ما يقولش المحترف، هو يقول المحترفين هكذا يجملهم كاع، يقول المحترفين راكم فاهمين، يقول المحترفين ويديرها في الخبر. وهذا اللاعب يتحمل المسؤوليه تاعو التامه، راهي في عمره 25 سنه، على بالو باللي راه داير الكاميرا وعلى بالو باللي راه يلعب اون لين دارها. واش داروا هذوك الناس ما يعرفوش؟ سي با دي كوبان، ماشي صحاب الكسندر، باسكو تلعب مع ناس مجهولين ما تعرفهم ما يعرفوك، سي دي زامي اون لين ما يتعرفوا ما والو، يلعبوا دي فوا يلعب مع ناس ما يعرفهمش مجهولين، راه في الامريكان في الهند استراليا فرنسي عربي هندي مخلطه كاع الجناس يلعبوا في ذاك الجو. داروا الكابتشور ايكرون
يقدروا يدوا الكابتشور ديكرون من الجو، ويقدروا يديروا الكابتشور ديكرون من لابليكاسيون. اكدها لي، قال لي يقدروا يديروها، يدوهم هما يدوا. دروك ماشي الكسندر داها، دروك جمال باش ما زعقش الكسندر، ماشي الكسندر دار لا فوتو. هذوك الناس اللي كانوا مقابلين يلعبوا مع الكسندر هما اللي داو لا فوتو باش نوضحوا للناس. هذو ما قدروش يديروها البارح في التلفزيون والله غالبا، ها ما قدروش يوضحوا للغاشي والصرا، هما قالوا كانوا يلعبوا. لا، الفو يكسبليكي لا سان، لازم تقرا لا سان والصرا. او جا من برا من الكولوار ودخل للشومبرا وشافو كان يلعب دارها، ولا كان في الشومبرا ودارها ان دي دو. ودي تاع ما كانش على بالو باللي راه اونلاين ما نامنش بها، كان على بالو. سي بور سا راني نقول لكم يتحمل المسؤوليه تاعو. كارثه وخلاص. بالديبه قال لي كارثه كارثه بهدلنا. وي هذا ماشي جديد على الفريق الوطني، كان لعب لي جوز اولمبيك مع لي يو 21. دروك يعرف المعسكر الفريق الوطني، يعرف لي ليميت تاع الفريق الوطني. وهذه احنا ما تدخل لا في لي كوتشيم تاعنا، ما تدخل في تقاليدنا، ما هي في اعرافنا. احنا ما نتكاشفوش بال كارثه. واش بكم؟ هذه كارثه، ماناش نقولوا حاجه سهله. وجمال ما يتحملش المسؤوليه. الا واحد يتحمل المسؤوليه هو زاتشي. الفيدراليه هي اللي تبعث الوفد اللي يعطي الاعانه لجمال. جمال نورمالمون الا الكره الا اللعب في المستطيل الاخضر، ماشي يجيري لوتيل ويطلع يقلب اللعابه وشكون اللي يرقد وشكون اللي ما يرقد. هذه نورمالمون هذه الفيدراليه الهاويه هي اللي من تنظم كلش، تنظم لا ديسيبلين، دير لا ديسيبلين. دروك جمال يدير لونترينور ويدير لا ديسيبلين ويدير كلش، ما يقدرش. اون بليس كاع الشيء اللي راهم يخلقوه والبلبله اللي راهم يخلقوا فيها ما خلاولوش لا كونسيونس ترونكيل. وما رانيش ندافع على جمال، قال لا هذه حقيقه ماشي الدور تاع جمال، الدور تاع رئيس الفيدراليه هذه الهاويه هو اللي هذا هو الدور تاعو. باسكو نهار اللي كان الي لوزيتش ما كانش وحده، كان داير له قوريشي وعبد الحافظ تصفاوت نهار كامل ما يطبطبوا في الشومبرا. نتفاهموا زين. وقوريشي نور الدين اللي يهضر يضربوا بالصبعه، ماشي داك اللي فوطا كونتر محرز، لا هذاك خروطو، هذاك ما باين لمن تابع. نور الدين تاع بوردو وعبد الحافظ تصفاوت لا ديسيبلين والو، تغلط تخلص. وهذا ما عندوش، هو يدير الخدامه انا كاشا. ها الناس راهي حوسه وتاكل في الدراهم وخلصه، خلي الدوله تخلص. دروك هذا الوليد يتحمل المسؤوليه. هو حب يوريها للموندونتي، وراها الموندونتي، ما كانش يقارع باللي يديروا له لا كابتور ديكرون، الله يسهل عليه. وهذا راه راجل ماجوري فاكسيني، ماشي جمال اللي يتحمل المسؤوليه. صح حنا لي زارجل عندنا بالراس ودارها وادو حاشاكم قلع سروالو بين دلو هذا. واش بين دلو؟ انا اي انسان يجي هذا الله يسهل عليه. انايا ماشي انا اللي قلعت سروالي، هو اللي قلع سروالي. سمحوا لنا خاوتي، دروك لازم نعطوا تفسير. على قلت لكم حسين جناد ما قدرش يفسر مليح باسكو سي الاذاعه وسي نورمال. كاين ديك كلايم وحسين نعرفوش يا مدين وكاع ما يقدرش يهضر كلايم، كاين شي كلايم ما يقدرش يقولهم. مي وضح باللي يا ودي سانفي باللي صرا يتحمل المسؤوليه وخلاص. مي سي با ان جو، كان على بالو باللي راه داير الكاميرا. سي بور سا نقول لكم يتحمل المسؤوليه. وهذه فرق بين لافير تاع عطال والفرق تاع هذه. عطال جات الطفله جات وراه الذنب تاع عطال، وجات ودارت ان سكوندال وبغات تشوف عطال. اسكو عطال تعرفوا عندها الهاتف تاعو، عيطي له في الهاتف تاعو. دروك هذه الطفله ما دخلتش، واللي عنده دليل باللي دخلت اثبتوا. كاين الكاميرا فيديو اثبتوا لنا باللي هذه الطفله دخلت. دروك هذه الطفله جات عند الباب ودارت ان سكوندال، وراه الذنب تاع عطال. مانيش ندافع على عطال، وراه الذنب تاع عطال. قال لها رواحي اثبت لي، ما تثبتش. دروك خلونا من الخرطي، ما تقيسوش على المحلي. انا ما ندافع لا المحلي لا على المحترف، ندافع على اللاعب تاع الفريق الوطني. انا ما نكراش، انا ماشي الهداف. دروك كانت الهداف تحقر في المحترف، ودروك خلق جنا الناس يحقروا لهم المحلي. لا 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 لا، هذا اللعب انا ما ندخلش فيه. انا ماشي الهداف كانت كونتر المحترف، والنهار والشروق كانوا كونتر المحترف، ودروك خرجوا لنا ناس راهم كونتر المحلي. انا لا انا نبغي المحلي ونبغي المحترف. سبحان الله، نمثل روحي.
والحمد لله كاين ناس راهي تبغيني، تبغي المحلي وتبغي المحترف. الجزائر ماشي 4 ولا 5 من الناس، لا الجزائر 40 مليون وكل واحد يمد رايو. انا نبغي المحلي ونبغي المحترف. المحلي جاب حراك عالمي، جاب حراك عالمي، العالم كومبلي راه يتفرج عليه وراه مخلوع فيه. ما يخلقولناش لعاب ولا زوج، هذه كاع ما نامنش بها. دروك كل حاجه ونعطوها حقها. بالقبله زبله كارثه، قالوا كارثه، يتحمل المسؤوليه. ها واش وقع؟ الناس اللي كانت مقابلاته في ليكرون هي اللي دات لا فوتو وهي اللي بيبلياتها. وعلى بالكم مع الفيسبوك تبارطاجات في الفيسبوك، دير هكذا تشوفك زوج ملاير. لحقت الصوره لجمال قالها شاصره، جمال قال له رفد كابتك وتروح توسعني غدوه ان شاء الله. هذا ما كان. ودروك لما نعيط هذيك مشكله تاع جمال. انا قلت لكم الثقه تاعي في جمال تامه، ظالم ولا مظلوم والو مع جمال والفريق الوطني. زدتي ناكلوا له القلب تاعو، خطف لنا الفريق الوطني. بصح جمال لا انا نحافظ عليه لانه ناخب، واللعابه تاع الفريق الوطني يمثلون الالوان الوطنيه. انا ما نحقرهمش، انا ما ندلهمش المشاكل، انا ما نديرلهمش البلبله، بالعكس نسترهم، نعاونهم، نناصرهم. هكذا انا اعوذ بالله من كلمه انا. 1 2 3 فيفا لاجيري، ويحيى جمال، ويحيى واللعابه تاع الفريق الوطني، ويحيى عطال وحده ساك. تحية عطال يوسف وحده ساك.